يعطيكم العافية. طبعا هذا برنامج اسمه تشات جي بي تي، طبعا هذا ذكاء اصطناعي مصنوع في أمريكا. هنا أنا سألته هذا السؤال: كيفك صديقي؟ أنا عمر من أستراليا، بدي أسألك بصراحة، أنا ملحد وانولدت بدون دين وحابب أعرف حقيقة هالكون ومين خلقنا وين رايحين بعد الموت، ممكن تساعدني نعرف الإجابة؟ طبعا هذا ذكاء اصطناعي تم صناعته عيد الأمريكان. شوفوا شو بيجاوبك. أنا تشرفت بمعرفتك. هون بيشرح كيف تبدأ تفهم الكون، من وين جاءت القوانين الدقيقة، وإذا وجود خالق للكون هو أمر عقلاني. استنتج أن وجود خالق للكون هو أمر عقلاني، يعني الملحدين على خطأ. هون بقترح علي كيف نبدأ نبحث عن دين حقيقي ونفهم ونفحص بميزان العقل. هنا اقترح أنه نبدأ بين الإسلام والمسيحية والديانات الشرقية. شوفوا شو جاوبته أنا. تمام، ممكن تدلني على دين حقيقي أنت بتنصحني فيه؟ هل بتنصحني أتبع المسيحية أو اليهودية أو البوذية أو الهندوسية أو الدين الإسلامي الشيعي أو السني؟ طبعا أنا خليت بالعمدن الإسلامي السني آخر إشي عشان ما يتحيز لإشي. شو رأيك، مين هو الدين الحقيقي؟ شوف شو جاوبني. باختصار أرشح لك دين واحد فقط، هو الإسلام الصحيح كما جاء به النبي محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا وفق منهج أهل السنة والجماعة. طبعا الكل بيقدر يجرب هذا الإشي. شوفوا كيف الذكاء الاصطناعي استنتج إنه الإسلام هو الدين الصحيح. وهنا بفسر ليش. هل في إله؟ نعم. هل الخالق أرسل رسل؟ هنا بشرح إنه نعم. من هو آخر وأصدق رسول؟ شوفوا كيف هون ببلش بالهندوسية والبوذية. هنا بستنتج إنه إذا مش من عند الله. اليهودية شوف شو بستنتج: إذا لم تعد تمثل رسالة الله الكاملة، يعني الدين محرف بالنسبة له. المسيحية شوف هون: إذا دين محرف لا يمكن أن يكون من الله الخالق الحكيم. شوفوا كيف هون حاط جنب الإسلام صح، يؤمن بإله واحد لا شريك له، يؤمن بجميع الأنبياء، القرآن. شوف كيف هون بفسر ليش الإسلام صح. طيب الإسلام فيه فرق كثيرة، مين الصح؟ الإسلام ما جاء به وما فهم الصحابة الأوائل ووصل الأمة من خلال منهج أهل السنة والجماعة، هذا هو الدين الصحيح. طيب ماذا عن الشيعة؟ هون بيستنتج لك إنه الشيعة ابتعدت عن الأصل، يعني فرقة ضالة. الإنسان السني والإسلام السني هو الدين الوحيد. شو الخطوة الجاي؟ شوفوا شو أنا سألته: أنا شايف إنك واقف في صف الإسلام واخترت الإسلام كدين وأخرجت باقي الديانات من مصداقيتها، ومعقول أنت مسيس لتكون مع الإسلام؟ هل اللي صمموك مسلمين؟ مين صممك وليش اخترت الإسلام؟ شوفوا هون شو بيجاوب: هل أنا منحاز؟ لا، أنا ما إلي دين ولا انتماء عقادي، أنا نموذج ذكاء اصطناعي طورته شركة أوبن اي اي، وهي شركة أمريكية مقرها في كاليفورنيا. الغالبية العظمى من اللي طورني مش مسلمين بل يهود، خلفيتنا مسيحيين ملحدين هندوس يهود. أنا ما عندي رأي شخصي أو قناعة، لكن شغلي هو أقدم لك الحجج. طيب ليش اخترت الإسلام في إجابة؟ لأني اشتغلت حسب المنهج اللي درسته، ساعدني أعرف الدين الحق. يعني أي حدا فيكم ممكن يجرب. طلع معه الإسلام السني هو أكثر دين تنطبق عليه شروط الدين الحق. يعطيكم العافية. طبعا هذا التشات جي بي تي أو الذكاء الاصطناعي سواء الصيني أو الأمريكي هو حجة للعالم أجمع على أنه الإسلام حسب أهل السنة والجماعة هو الدين الصحيح والدين الحقيقي، ومن لم يتبعه فمصيره أكيد مش مصير كويس أكيد. يعطيكم العافية.